Audio Jungle. في ظاهرة غريبة لم تألفها صحراء الجزائر من قبل، استيقظت كثير من الوديان القديمة التي ظلت جافة طوال قرون طويلة خلت. لقد عادت الحياة إليها بعد أن فاضت بالمياه، والمثير للانتباه أن هذه الظاهرة لم تعد نادرة، بل صارت متكررة وتتصاعد وتيرتها عاما تلو آخر، في مشهد يبعث على التساؤل: هل الوديان الجزائرية القديمة في طريق عودتها إلى سيرتها الأولى في ظل تحولات مناخية غير مسبوقة تشهدها صحراء الجزائر الآن؟ أم أن الأمر لا يعدو مجرد ظاهرة موسمية مؤقتة تأتي ثم تختفي؟ هذا الفيديو الوثائقي الحصري يكشف تفاصيل جديدة لم يقولها لك أحد من قبل عن حقيقة استيقاظ الوديان النائمة في الصحراء الجزائرية. تابع للنهاية. أهلا ومرحبا بكم وكل التحية لحضرتكم. جدير بالإشارة بادي ذي بدء فإن الصحراء الجزائرية تصنف باعتبارها واحدة من أكبر صحاري العالم، وهي تغطي الجزء الأكبر من جنوب البلاد بنسبة تتجاوز 85% من المساحة الإجمالية للجزائر، وهي امتداد طبيعي للصحراء الإفريقية الكبرى التي تتواصل في بلدان الشمال والوسط الإفريقي. وأهم ما يميز صحراء الجزائر الطبيعة الجيولوجية الفريدة التي تجمع بين النتوءات الصخرية والكثبان الرملية وفيض من البحيرات الجوفية ذات المؤشرات القوية على أن هذه الصحراء كانت يوما مفعمة بالحياة ومزدانة بالحضارة، التي ما زالت أطلالها بادية للعيان إلى الآن. ولنا في عمائر سيفار مثالا قويا، وكذلك شرفات حدائق غوف المعلقة التي تعد من عجائب الدنيا. ومن أبرز ما تتسم به الصحراء الجزائرية كثرة وديانها العتيقة التي شكلتها عوامل الطبيعة عبر آلاف السنين، وهي ليست نوعا واحدا، بل تصنف من المنظور العلمي إلى 3 أنواع رئيسة، هي الوديان الموات، وهي وديان شديدة الجفاف لا تحتوي على مياه بشكل دائم، وغالبا ما تكون مملوءة بالحصي والرمال، وقلما تظهر في أطرافها بعض الأحواض الصغيرة المملوءة بالمياه بعد فترات من الأمطار الغزيرة. الوديان الموسمية، وتتسم بالجفاف أغلب أوقات السنة، إلا أنها تتأثر بالهطول المطري الموسمي، حيث تتحول إلى مجاري مائية تتدفق على نحو غير معتاد، بل وقد تفيض باتجاه السهول القريبة. الوديان دائمة الجريان، وهي تستمد جل مياهها من المرتفعات والمناطق الجبلية المتاخمة للكثبان الرملية المنتشرة في صحراء الجزائر، وتتسم بفيض المياه المستمر في التدفق والجريان دون انقطاع على مدار العام. وبفضل عوامل جيولوجية وتحولات مناخية سنأتي على ذكرها بعد قليل، استيقظت كثير من الوديان القديمة في صحراء الجزائر، وفاضت مياهها على نحو مستدام لتروي مناطق ظلت جافة لقرون. ولنضرب الأمثال ففيها الدليل والبرهان. وادي ميزاب في ولاية غرداية، وهو من أشهر الأودية القديمة الممتدة في الصحراء الجزائرية، يفيض بشكل متكرر، وإلى اليوم ما زال هذا الوادي يؤدي دورا مهما في توزيع المياه
ودعم الزراعة والحياة الفلاحية في منطقة واحات الميزاب. وادي أمزي، وهو يمثل الجزء الأعلى من الوادي الطويل المعروف بوادي جدي، الذي يتماشى وخط الانكسار العظيم الفاصل بين الصحراء والأطلس الصحراوي. كان في الماضي البعيد يفيض بالمياه على نحو دائم قبل أن يسود الجفاف في المنطقة، والآن صار فيضانه قاصرا على مواسم السيول والأمطار الغزيرة التي تشهدها المرتفعات القريبة، وجريانه يتواصل في إقليم ولايات الأغواط والجلفة وبسكرة ووادي سوف. ونظرا لأهميته فقد أقيمت عليه عديد من السدود، أبرزها سد سكلافة بمنطقة تاج موت. وادي رغ، وهو من الأودية الأشهر في الصحراء الإفريقية الكبرى، تخترق أجزاء منه عديد من واحات شمال ووسط صحراء الجزائر، وتشير الحفريات الأثرية إلى أهميته في قيام حضارات عريقة ظلت قائمة لقرون، وتشهد على ذلك بقاياها التي ما زالت قائمة إلى الآن. ومؤخرا عادت الحياة إلى مناطق في الوادي واتسعت الرقعة الخضراء حوله. وادي بوسمغون يخترق ولاية البيض، وكان في العصر الجيولوجي القديم يمثل مجرى مائي ذو أهمية بالغة، واليوم يجذب انتباه كثير من العلماء نظرا للتغيرات التي تطرأ على تكوينه الجيولوجي وتدفقاته المائية الغير مسبوقة. وادي الطاسيلي يقع في منطقة الطاسيلي نجر، ومن الثوابت التاريخية التدفق الدائم لمياه هذا الوادي في العصور القديمة، وقيام حضارة عريقة حوله، وهي حضارة سيفار التي ما زالت جدارياتها ونقوشها الصخرية تشهد على الثراء العمراني والحضاري للمنطقة عبر قرون عديدة خلت. وإذا كان البعض يذهب إلى فرضية الملء الوقتي واعتبار المشهد مجرد ظاهرة موسمية، إلا أنه وبحسب ما أفضت إليه نتائج أبحاث ودراسات علمية حديثة، فإن تكرار فيضانات كثير من أودية صحراء الجزائر خلال السنوات القليلة الماضية هو علامة على الميلاد الجديد لهذه الأودية وبشرة خير لعودة سيرتها الأولى. أشارت إلى ذلك أبحاث مركز جودارد الأمريكي التابع لناسا والبرنامج الدولي لعلوم الأرض، وكذلك معطيات أقمار الرصد والتتبع المناخي التي تجوب الغلاف الجوي على مدار الساعة. وثمة سببين أساسيين تستند عليهما فرضية العودة: أولا التكرار الموسمي للسيول والفيضانات المقترنة بالأمطار الغزيرة التي صارت ضيفا على كثير من مناطق الصحراء الجزائرية، حيث تتجمع المياه سريعا في المنخفضات والوديان القديمة ثم تشق طريقها نحو السهول لتشكل عديد من النهيرات والممرات المائية التي سرعان ما تنمو حولها النباتات بكثافة. يأتي ذلك في ظل تحولات مناخية لم تكن الصحراء الجزائرية تشهد مثيل لها من قبل. ثانيا متغيرات الجيولوجيا والتضاريس التي تطرأ على عديد من مناطق الصحراء بشكل بطيء، وتصاعدت وتيرتها على مدار العقود الماضية، وقد رصدتها صور أقمار الاستشعار عن بعد. ومن أبرز هذه المتغيرات الزيادة في عمق الأودية القديمة واتساع نطاقها طولا وعرضا وتشكل أحواض تجميع. تزامن ذلك مع انحدارات بل بالأحرى انجرافات في التربة الرملية تسمح بتدفق المياه نحو نقاط منخفضة. والسؤال الذي يطرح نفسه: هل تشهد الصحراء الجزائرية الآن التحول الكبير المنتظر؟ هل هي في طريق عودتها إلى سيرتها الأولى عندما كانت مروجا وأنهارا؟
أم أن الأمر لا يعدو مجرد امتلاء وقتي؟ شاركنا برأيك. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.